مده سنوات للور اللي كانوا المدربين هذا يروح وهذا يجي، وحنا نقولوا لا خليو مدرب ستابل يقعد يخدم، لان كنا نقولوا باللاعبين اللي عندنا ناقصين، والو بوكو جوار يجوا اون اوروب مي تاكتيكمون ما يعرف، كاين اللي ما يعرفوش يبلاصيو روحهم. شفناهم يا هل طار البرومي بيت ما تكلمناش عليه، البيت تاعهم بريتو نعم يا هل طار يجوز هكذاك يدير رابو بروميير. على هذه قلت لك انا حسين بن شيخ، اسمح لي لا لاعب في دوري الدرجه الرابعه الانجليزيه يقدر يسجل لك بهذه الطريقه. ماشي الدرجه الرباعيه ولا ما تلعب في الاولى وانت هو اللي نيه مش عارف، ولا عندك واقيلا كاش كتاب مليح ولا الله يسترنا اللي باش تجوز. كيف انت يكون مندي وغزال هو اللي دار لهم الراطو ودخل لهم فلوس. نعم بن سبعيني وغزال. لا ما كانش ماندي. بن سبعيني وغزال. نعم. برومييرمون تما في هذيك الدقيقه ما لازمش يكون بن سبعيني وغزال، تما يكون فارس في الدور تاعك انت تدافع قبل ما تهاجم. واش عليه نقولوا هذا فارس سيرو تروفي بتا سيرو اون اكسيون فونسيف راح، بصح انت في زوج يدير هكذا ويدخل لكم هنا، واحد فيهم مغلق. كيف هذا واش هذا جا يشغل يحوس في لي شونزيليزي، سي با نورمال. هذا هو اللي على هذه قلت لك انا حزين، وهذا اللاعب يلعب في الدرجه الرابعه الانجليزيه. ايه وهذو يلعبوا في الاولى بصح ما كان والو في الاولى. وحنا للاسف الشديد عندنا لاعبين يلعبوا في الدوري البرتغالي مثل ابراهيمي، في الدوري الايطالي، في الدوري الالماني، ولكن للاسف الشديد لم يقدموا لنا الامور التي كنا ننتظرها. تفضل مصطفى. محمد برك من قبل ما كملتش الاجوبه تاعي، شو على كونسيرنو بالماضي. نعم قلت بالامس برك طرحت لي سؤال وقلت لي هل هو قادر ان يعني يحط محرز او اي اخر في دكه الاحتياط؟ قلت لك نعم. واليوم برهن بها وهذه واش هذه رساله محمد ما زال لي انا اعتقد انها رساله للاعبين لكن بن شيخ قال لك قرار اجلاس محرز في كرسي الاحتياط وقرار خاطئ مصطفى. انا كل واحد كذا يشوفها. انا نقول باللي قرار صائب. صائب. لماذا صائب؟ لان محرز احنا الكل رانا نتكلموا باللي راه المردود تاعو خارج، يعني ما نهضرش على تاع بليده، حتى في بليده ولا في سجوي ما راش مليح. في غومبيا لعبنا في غومبيا لعب محرز واش بين محمد؟ جاوبوني. لا دار كرون ماتش. دونك شوف واش حبيت نقول لك، هذا رساله للاعبين باش يعني فيما يخص تسيير المجموعه لا جيستيون دو جروب. انا بالماضي نرفع له القبعه وراه في التاريخ الصحيح، ولازم هكذا حتى اللاعبين هذو اللي رايحين يقعدوا في لاتوش. انا نظن باللي في المباراه الاخرى وفي اللقاءات الاخرى رايحين يغيروا شويه الاداء تاعهم. نعم طبعا نحن نتحدث مشاهدي الافاضل لمن التحق بنا اللحظه عن خساره المنتخب الجزائري اليوم في كوتونو في العاصمه البنينيه امام منتخب بنين بنتيجه هدف مقابل 0. حاولنا ان نشرح بعض الامور التكتيكيه وبعض التغييرات والخطه التي لعب بها جمال بالماضي، وكما شاهدتم فان الآراء تختلف. وأنا أريد أن أؤكد بأن كل واحد في هذا البلاطو حر في الآراء التي يقدمها، ومقدم البرنامج أيضا يطرح الأسئلة وليس له رأي لا مع المدرب ولا مع اللاعبين. بالعكس نحن هنا من أجل تشجيع المنتخب الوطني والإضاء على النقاط الإيجابية والنقاط السلبية حتى يستفيد منها إن شاء الله المنتخب والمدرب في قادم الأيام. كنت تريد أن تضيف شيئا محمد؟ لما نتكلم على النقاط الإيجابية والسلبية تحدثنا فيه إجماع أننا on a un entraîneur capable de prendre des décisions fortes. قرار شجاع، قرارات قوية. محرز في البنك ماندي تنحى عادي، ابراهيم يلعب يخرج. هذه الأمور ما كناش نشوفوها محمد، لم نكن نراها. تغيرت الوضعية وسوف تتغير الأمور بلاعبين جدد سيأتون إلى الفريق الوطني، وهناك من سوف يذهب من الفريق الوطني. هذه عقلية المدرب المحترف جمال بالماضي. عندي سؤال عندي سؤال لو سمحت لي. الخمس لاعبين الذين أقحمهم اليوم جمال بالماضي وكان يعول عليهم، هل خذلوه أم رفعوا رأسه؟ بكل صراحة بالفضيل خذله. لماذا؟ إسحاق تحدث لي عنهم واحدا. لست ضده وأعرف جيدا قوة هذا المهاجم الخطير. فقط كان علينا أن نبدأ ببونجاح. لماذا بونجاح يحب يلعب حر في جوي ستان افونت بوينت، يحب يكون وحده القدام، يعرف يلعب مع دوزيام اتاكون. مي بصح il est plus dangereux et plus pesant
سور لادفيرسير كونت إلي سول. هذه بالماضي يعرفها. ولكن لما كنا 1-0 فضل يدير زوج القدام وثلاثه، واحد من اللور وزوج من الكوتي، نولوا 5 لاطاك باش نيغاليزيو. ما مشاتش. بعد عاود خرج بالفوديل ودخلوا الناس صح. نقطة على العودة إلى سؤالك، قديورة عدلان قديورة لما سجلوا علينا هدف واصبحنا ب10 عدلان، أنا كنت نشوف ربما يخرج، ولكن بالماضي هو من يقرر. يعني خذله أم؟ أنا بالنسبة لي في دفاعيا لم يخذله، في تمرير الكرات خذله. حتى شفت بالماضي غزل. في لقطة، اسمح لي، في لقطة قال له عدلان شو لم يقل له باللعب الطويل، قالوا من اللعب باللعب باسكو على كانت كونتر اتاك. الى في الطرف فغولي منه وابراهيمي منه، علاش تلعب الطويل تحوس اللي يقول بسرعه عموما فغولي وغزال. غزال تماما خارج الاطار. وانا بكل صراحه غزال بمردوده امام غومبيا ودخوله امام المنتخب البنيني في لالي كان عليه ما يلعبش. نعم. فغولي رجل اللقاء، فغولي الكونفيرم يدخل مع غومبيا يصنع الفارق بدون تسجيل، ولكن جاب الجرينتا. الشوط الثاني مع بنين رائع، واليوم رجل المباراة بالنسبة للاعبين كلهم. ماندي في الشق الهجومي كان ضعيف جدا. نعم. كان ضعيف جدا. حتى فغولي إذا شاهدته في واحد اللقطة كان تحدث معاه. نعم. قالوا راك بعيد ضيع يلا شو تريمارك يا حوايج. أنا برك على نقطة على الأمر اللي يخص قديورة. أنا ما نتفاوقش معك مؤمن، لأن علاش بالماضي علاش أقحم قديورة ودار معاه بن طالب، هو لأن باش يكون توازن في وسط الميدان. لأن ما نساوش أن قديورة ماشي باش نقاطعك مصطفى، ماشي باش نقاطعك، قلت لك كي كانوا 1-0 ديبي سيتي جوست كان 1-0 ما تقدرش تخرج 1-0 تقدر تخرج بريمير ما نديروا واحد بليز اوفونسيف. لو بليز اوفونسيف سيتي كونفني كو بن طالب هو اللي يلعب النزعه الهجوميه. ما انت ما تقوليش سي با قديورة الدور تاعو معروف انه يخدم بوكو بليس لاسبي ديفونسيف. الان فيما يخص تقول لي بن طالب ما دارش الخدمه تاعو الهجوميه، وشفناه كم من كرات شفنا اليوم الكرات الضايعه، يعني اللي تقدر تقول عشوائيه، يعني لاعب كيما هذا، يعني المستوى اللي يلعبوا يعني في المانيا والمستوى اللي يلعب فيه في المنتخب، والله ان ديكالاج انورم، يعني كرات سهله يرميها. شفنا مقبل في المباراه شفنا نوع عليه كره عطاوها له كانه يعني بور سون ديباراسي، عطاوها له تقدر تشدها محمد، تقدر يا سيدي تعاود ترد اللور. واش دار؟ غير عطاوها له رماها لقدام، يعني رماها لي ديفونسور تقدر تقول تاع بنين. هنا هذه الوضعيه، هذو سي دي سيتياسيون اللي يبين لك ان اللاعب راه خارج الاطار. اذا قديورة بالنسبه لي دار الخدمه تاعو، ولكن على العموم الاخرين ما مشاش. شوف محمد، هل فغولي هو رجل لقاء مثل ما قال مؤمن؟ ماشي رجل الى ستادر الى دوني، نقولوا الى دوني باسكو رجل اللي تحس. انا نقول لك شكون رجل اللي دخل شويه تحس المستوى تاعو عالي عليهم، ادموا الناس رولون سي لو بلون كل شيء كيما تحب. لعب شويه بكا، لعب 50 مينوت تشوف ان اوتر جوار. هذا انا نتفق معك 100%. اتفق بسيف اتفق، حتى انا نروح من هنا وانت تتفق. نهضر معك نوري لك انا اون اكسيون الكونتر درناه اللي ناض بالماضي عيط على قديورة، ماشي ما قالوش لعب لا بليتو لعب صغير. لا لعب صغير قالوا مشيها. اسمح لي ماشي مشيها. انا واسمو عندنا ابراهيمي اللي عطى له ليه هو كان عنده البالون مدها الطويله مدها طويله الادفيرسير نورمالمون تما. اش نقول لك ميليو تيران هو الصح لازم يروح. ادموا الناس قلع يا اخي هكذا ما يروحش يا مؤمن. اسمع حل ودنيك واسمع. واسمه قديورة مدها حبي مدي باس طويله وكان قدامه تاعنا براهيمي. انا نعطي براهيمي نقول له يرجع واش يدير كي نعطي براهيمي ان ديفونسور هذاك يجي حب يروح البراهيمي وانا نعاود نرولونسي ادم الناس يروح وحده. الفوتبول سي دو لانتيليجونس سي با الصحه. لو كان جات له الصحه هذوك اللي يديروا بودي بوندينغ هما اللي يلعبوا فوتبول. هذه هي بصح جلال قال له بالماضي قال لا العبها انت وصحابك علاش تلعبها بوركوا اي برون با سي ريسبونسابيلتي. اسمح لي هذا نقول لك في هذه بالماضي غلط والو. نحب هذا لونترينور نقول لك غلط. بن طالب ما يدخلش كاع
حبيت تلعب واحد درت قدوره يدمك وكذا نقولوا واش عليه كي ما تصيبش كاع ندير هذاك لو جو اللي يلعب في الطاليان بالنصر ندير بالنصر موا باسكو اون افي بوزوان دي جوار اللي يحطوا بالون يلعبوا بور غاني ان بو دو طون اي ليسي صحابك ان ميم طون ريكيبيري لان غموق هما فرما ميطون كاع يتيك والبالون غير عندهم وحنايا واش نلعبوا كاع ندافعوا هما داونا كاع لو جو مي تلعب انت دي ميليو تيران اللي غير يديفوندي ولا ما يطلعوش ميم با سي با نورمال. عليك شوف محمد انا نزيد اون اوبسيون من قبيل تكلم عليه وقال يعني فيما يخص بن طالب وقدو راح تموا منه. انا اليوم شفت لو كان شفت يعني في التغييرات ربما دارها ولكن ان بو روتار. هي كانت ممكن تم في بلاصه بن طالب يجي فغولي عليه فغولي في الميليو تيران كان يلعب ميليو تيران دخلوا على مي سيتي ترو طار دخلوا على فان فير كي عاود دخل محرز دونك 15 20 مينوت سي ترو طار دونك ديجا عنده الخيارات علاش قلت لك عنده انت من قبل تكلمت قلت شكون ندير ها فغولي اي بو على حسابها هي اي بو جوي اون ميليو تيران يا مصطفى يجي ويقدر يمد ملي دخلوا ويت البالون اللي يخرج رابيد صح ولا لا؟ شوف ولا يمد دار انا شفتهم دار زوج المحرز وزوج البراهيمي والله قال في رجلهم تاع بيت وبراهيمي الكروشي الرون بوان يولي للور يلعب صغير وعلاه عطاها لك رفاد كاين بونتاح كاين بالفوضي مازال ما خرج. فغولي مؤمن فغولي اليوم علاش ما نقدرش نقول انا ماشي ما نقولش رجل المباراه ولكن سكيلا في كوم ديبونس sur le plan physique فريمون اليوم انا فاجأني فريمون يعني كي تشوف طالع هابط واخر في اخر يعني الدقائق محمد سي لي بلو ديفيسيل الدقائق الاخيره هي يعني من الناحيه البدنيه وين يعني خلاص تنهار. شفتوا انا في لا دانيير اكسيون كي عاود ولا ودافع من الجهه اليمنى يعني سي لو بلان يعني انجاجمون فغولي اليوم نقدر نعطي له العلامه يعني كامله علامه كامله تعني انه احسن لاعب جزائري فوق ارضيه الميدان اول حاجه. ثاني حاجه كي خرج هذاك البيتر تاعهم يقدر يديها رونديمون بصح الروندمون تاع فغولي ادروات فور في الميليو فور ميليو اوفونسيف فور الله يبارك اليوم دار مقابله ما شفت فغولي يلعب بهذه الطريقه منذ زمان. والان علينا ان نقول ان هذا اللاعب وقلناها المره اللي فاتت محمد عن روح المجموعه اللي تكلمت عليها انت من قبيله وين اللاعبين يقبلوا البنك شخصيه المدرب بالماضي سي ان اونترينور جوست وقالها وعاودها جو سوي جوست افيك تو الموند واحد ما يقدر يرفد يدو قول له يا شيخ راك حقرتني جامي دو لافي وعلاه باسكو لا دو ماتش هو في لا كونفيرونس قال لك سي با اون مالادي محرز يكون في البون 99.99% درت في راسي باللي ما يلعبش المباراه هذه. فغولي بريباراه بالعقل حتى ولا قطعه الان اساسيه في الفريق الوطني الان باش تنحي سفيان فغولي محمد تصور لماذا؟ الاداء الدفاعي لا رونونس والتمريرات الاخيره كانت رائعه منه ولكن نقطه سوداء شويه ياسين براهيمي يزيد عليها شويه ما يطلقهاش بالخف ادموا الناس يدوموندي ما يمدلوش. وخليني نقول فغولي رجل مباراه اكتشاف لمن لا يعرف ادم والناس اكتشاف اليوم في هذه المباراة ادم والناس. بالشيخ ايضا نتحدث عن بعض النقاط الايجابيه التي سجلناها اليوم في هذه المباراه. ماذا سجلت؟ لي تريك بوزيتيف. نعم. بوزيتيف يا لونجاجمون لي جوار يزون سياو يمدوا في هذا ليطا ديسبري. نعم. يعني طا ديسبري ان جروب كي فولي اسيي دو فير كيك شوز سا سي اون بون شوز. فهمتني؟ نعم. مي اون دور دو سا ما عندهمش كاع اكسكيوز لان مؤمن قبيل قال حاجه ومصطفى ماشي داكور معاه التيران شفنا ابراهيمي دريبله واحد زوج تيران اللي بيت قريب دخلت دونك تيران تنجم فهمتني مؤمن. شفنا ادم والناس كيفاش يراوغ واحد زاد دوزيام قلع له ضرب وشفنا دونك هاد الحوايج نفضل على لا كونستركسيون عليه في بناء اللعب خويا. البنيان لازم له ماسون صحيح انتيليجون ماشي بماسون كيما انا نجي نحط البريكه معوجه. انت عندك لي ميليو تيران